حتى في الاظافر خرج معناتها لي كولور دراجي. لي كولور دراجي شنو هي دراجي؟ نعرف دراجي حلوه يفرقوها في الظهور، يفرقوها في كتبين الزيق، هذه دراجي في الضويفر. حتى العريس مازالوا في العريس اي دراجي لي كولور دراجي. لي كولور دراجي الغوز دراجي. انت قبل ما تسمي لي لي كولور دراجي خلينا نشوفوا نجم لازم يسميهم لنا. شنو لي كولور دراجي نجم دي؟ مش كيما الرجال كيما النساء في لي كولور. واحنا نعرفوا لي كولور دراجي، لي كولور نعرفوا الروج بوردو، بينما لا فام تنجم تطلع 10 الوان منهم الروج بوردو. فهمت مش كي بون انا نعرف الروز اي الروز صحيح، بلو سيل الابيض الابيض وساعات البيستاش نورمالمون كي الاخضر هكا شو اي هكاك ابينا ما اكثر البلو والغوز والبلون هذوما معناتها لي كولور دراجي. والجولد ميتاليك جا وقت شفنا الجولد مازالوا حتى في الضوافر توا خارجه معناتها الارجل ميتاليك صحيح. فوالا ولا قال لك صحيح ريت تسميهم نجم الدين على خاطر انت سي بون. لا جيت نقول لك كرومي ولا اينوكس. وحتى لا فورم نتاع الضوافر اللي خارجه السنه معناتها توندونس 2018 هي لا فورم اللي تبدا خرجت مره بوانتو عملوا خرجت توندونس بوانتو توا كيما لا فورم تاع دراجي رون معناها زاد مع كل كاري كل شيء نبعدوا عليه كاري وكل بوينتو هكا كل شيء نبعدوا عليه ولينا الرون كيما الفورم تاع دراجي. ولي كولور دراجي بيان سور حتى معناتها الديزاين مازالوا خارج اللي يحب اي ديزاين يحطهم ديزاين خاطر بحر ما نجموش نحكيو عليهم معناتها كل مره ديما تطلع توندونس جديده نتاع ديزاين جوست لي كولور دراجي ونحطوا عليهم الديزاين اللي نحبوا عليهم. ديزاين هو فن ديجا معناها انت ديجا لهنا يبدا قدامك الضوافر نتاع الكليونت نتاعك انت اللي هنا تتفنن فيهم تحب تحط لي ستراس تحب تحط كل الاشكال هذوك ما نعرفش توا حتى تجيب تصويره اي ستار فنان يعجبك تنجم تلصقهم كرياتيفيتي فن ابداع وليت معناها تحس الكوافور فن ورسم اكثر منه قبل تقتصر معناها الحجامه ولا حاجه تقول سيشوار بروس حكايه توا ولا بحر كامل بحر ولا ما نجموش نحصروه وكل يوم ثم جديد ديما تواكبوا في جديد كل يوم ثم جديد. وباش نكمل نحكي على المره الاخرى حكينا على الكونتورينغ مع الكونتورينغ ثم ستروبينغ هو نخدموه مع الكونتورينغ هو الباز نتاع المكياج و ان ميم طون الباز نتاع الهايلايت. ستروبينغ نخدموه يجي هو معناتها الكونتورينغ باش يخلي هو باش يعمل معناتها باش يعمل كل ظل معناتها باش نحنا الفيزاج باش نعملوا له كالنحت ننحتوه. اما لا ستروبينغ باش نعملوا البلايص اللي حاجتنا بهم باش نحاولوا نظهروهم معناتها باش نعملوا لهم لي تبرزوا ملامح معينه في الوجه. تحبوا تبرزوا باغ اكزومبل الخشم لي جو هكا حاجه هما هو الكونتورينغ نحطوا معناتها ربي ستروبينغ هو الباز نتاع الهايلايت نخدموها معناتها مع بعد الفوندوتان معناتها نعملوا الباز فوندوتان وبعد نخدموا الكونتورينغ بعد نخدموا ستروبينغ يجي تحت العين فهمت وعلى عظمه الانف تتسمى معناتها كالجسر معناتها نتاع الانف كالجسر الانف نحو وسط الجبهه وبين الحواجب معناتها تعمل كل فورم مثلث. فهمت معناها ما بين الخشم وعلى حواجب وكل والجسر يتسمى هو جسر الانف وتحت الحاجبين وتحت الحاجبين حتى نصلوا الى تحت العين حتى نصلوا الى عظمه الوجه. خويا في العربيه اليوم حتى تحكي عربيه حتى من تحت مرة جيت تحكي بالاسبانيه مرة جيت تحكي فرنسي اليوم حتى نحكيكم عربيه فصحى مصره. ونحطوا زاد الستروبينغ فوق الفم باش يظهر يعطيه ايفي اللي هو ممتلئ ممتلئ قيد كومبلي فوالا معناتها يظهر اكثر. خليني راهو نكتب برشا بالعربيه في فيسبوك برشا نشوفك صحيح. لا ما فاجئتني بالفايزه اكثر ممتلئ وبين الحاجب جسر والجسر لا خاطر ما عندوش البريدج معناتها ما عندوش تسميه اخرى معناتها باش نفسر لها وعلى الذقن وبين الفم
لي كوتي لي كوميسور يعني قريب للكوميسور. لي كوتي نتاع الفم باش معناتها نعطيهم اكلا. معناها جنب نتاع الفم هكا ولا نهايه لي كوميسور هكا الجنب تاع الفم وعلى الدقن يعطيهم اكلا. وديما ما نهبطوش خاطر ثم معناتها نحن مع عظمه الخد معناتها ما لازمناش نهبطوا ثم الكونتورينغ يلزموا فوق بالضبط. هيدا مع عظمه الخد والجسم مفهومه. هي قالت عظمه الخد عن عظمه واصله. هذيك هي يلزمها توصل حتى الغادي. باش معناتها باش تعطي الإكلاء. ومن بعد تالي نخدموا البودر. من بعد تالي بجان الهايلايت. طبعا الهايلايت هو يعطي الاضاءه نقولوا. الهايلايت شايمر هو البودر. وفيها بليزيور كولور. ونخدموه نفس الميثود نتاع ستروبينغ نفسهم خاطر هو الباز نتاع الهايلايت باش يبرز. وثم ملاحظه بالنسبه للبو المزيته الفيميو نبعدوا على الهايلايت ما نكثروش على خاطر بعد ساعتين باش تفرز هي البو مع الزيوت نتاعها باش يعطيها احساس بالعرق. معناها هاني ما نكسرش الهايلايت ما يساعدكش. ما يساعدنيش. معناها البو زي دو بريفيرونس ما يعملوش الهايلايت هذا. فوالا. وعندك البو اللي عندهم حب شباب. زاده معناتها البنات اللي تعاني من حب شباب الفيميو تخلي المكياج نتاعها مات. تخدم ستروبينغ تركح كونتورينغ باش ما تعطيش لمعه. هو ديجا البوم زايده هي تحس فيها ديما نوجوا على حاجه اونتي بريونس احنا. فوالا نزيدوش اللمعه. نستعملوا حاجه مات ماذا بينا ديما البوم زايده لو فيت هي اون هيدراتي وماتي في لابو. سي سا اكزاكتومون. سينو تحس برشا تولي البو تراها من بعيد تعطي ايفي كانها عارقه تولي كانها تعطي ايفي نتاع عرق واضح. والهايلايت فيها بليزيور كولور على حسب البشره. بالنسبه للبشره البيضاء اللي كيفك واللي كيف لا انا البيضاء تسمى المتوسطه. البيضاء المتوسطه انت بيضاء وانت بيضاء زيدا. ثم حليب وثم ريبوت كل واحد شو يحب. بالنسبه للهايلايت للبشره البيضاء يلزمها الهايلايت بيج غوزي نتصور. لا تم الغوزي لا هذيك البشره لا. عندك البشره البيضاء هي يلزمها البيج والبشره المتوسطه يلزمها تعطي معناتها البيضه المتوسطه تعطي على الغوزي. اما معناتها البيضه يلزمها البيج باش تعطيها هكا اكلا خاطر باش نخدموا معاها الكونتورينغ ثم فرج وثم برشا خدمه برشا تكنيك. هي اخر حاجه راه الهايلايت تخدم معناتها في المكياج بعد ما نخدموا فريمون لي زيو بعد ما نخدموا كل شيء فرج توش الاخرى فهمت تسمى الكوديكلا الاخرانيه اخر حصيحات الموضه وخارجه هي خرجت شويه هكا من عمنا والكل مش باش يستعملوها اما سنه توندونس نتاع 2018 معناها سنه باش نشوفوها بكثره. وبالنسبه للبشره المتوسطه اللي تعطي شويه نقولوا نحن القمحيه الغامقه اللي تعطي معناتها القمحيه الغامقه هي نقولوا نحن الحليب مخلط بشويه شوكولا. فوالا كابتشي. هذيك ناخذوا لها الجولد معناتها الهايلايت الجولد يمشي معاها. الجولد مين موجود في الضوافر موجود في الهايلايت موجود ما بعدناش برشا يظهر حتى لي زيكرون. انا نعرف البلوند نعطيوها باش كلير خيري والدوزيام تروزيام تيب ندخل شويه في الروزي وكل شيء. والقمحيه كما نقولوا كاتريا في التيب كم في الجولد كحاجه. فوالا تو ما يبعدش برشا عليكم على نفس لي طون. بيان سور يا اخي اللي باش يجي يحب على ليكرون سورتو افيك اون تانت ولا فون دو تان مع بروتيكسيون ديما تقعد يقول لك شنو اللي باش ناخذه. تمشي الفارماسي تاخذ اذا كان ما يساعدهاش هاد الفارماسي مش باش يعطيوها تجرب فهمت كون
كان ما جاش يطلع لا راهي باش تطيشوا معناها هذاك صحيح كيما اللي صارت معايا مرة ساعات باهي باهي ساعات كي تجرب قبل ما تمشي تشري معناها تشوف شنو الطون اللي يدخل عليه معناها يجي معاها توا اوغوزمون الدكتور ثم لي تيستور اي لي تيستور اوغوزمون حتى عند لي ديرماتو تصادف لي كوما لي ريبريزونتون لي ديليغي يجيبوا لهم دي شونتيون ساعات سور بلاس يعطيك روتور جرب على يدك تقول لك اي سافا تانت هذه باهي معايا دونك خذها هذه خذها. اما ساعات مش كيما تظهر دكتور في اليد كيما باش تظهر لك في الوجه انت ديما اوتوماتيكمون احنا كي نجربوا حاجه تعطي اون ايدي تعطي اون ايدي بون قد تحب يطول بالها تنجم تمشي معناها للفي سي وقدامها الميروار وتركع امورها تجرب وتعمل ليكرون وتخرج فهمتني خاطر ساعات برشا مش ساعات برشا يجي يقول لك الكرون هذاك زرق لي وجهي صحيح صارت هو مش يزرق الوجه هو يعطي تانت ما اخترتش التانت الباهيه اللي تمشي معاها لازم انت والكولر الفوتوتيب احنا نقولوا هو راهو حتى واحد يعمل اكرون يخرج في الشمس يرجع يزرع معناتها يرجع للداء يزرق هذا شمس قويه عاد في الصيف يحمر وبعد يزرق الالوان كلها راهو اما الدكتور انا كي نبدا في البحر باغ اكزومبل ما نحبش نعمل اكرون مع الماء المالح ياكلني تاكلني تولي عندي حبوب البيميو سون اكرون لازم تشوف الاكرون اللي يمشي مع التيب دو بوم تاعك ثم البيميو نحي خير بو سنسيبل لازم انت حاجه بو سنسيبل ولا نتصور لازم هيك الاكرون كلها معناها ماهوش تانتي اي الوقت انت لا ثم ديزيكرون كي تحطوا راهو حتى ثم ديزيكرون تو والله يطوروا برشا ثم الفلويد زاد معناها تلقاها عباره على ماء الكريم لا شيء راهو عباره حتى ماء على وجهك وعباره فما واحد اخر زاد دكتور اخر واحد ريته هذا كالموس تحسه ثم ليموس ثم الرغوه تحس كاني رغوه كل موس انواع واشكال تصوروا برشا ريت الموس تحطه في الشعر برشا ولا ادابتي برشا مع الجنس يعني الراجل والنساء يعني فهمت خاطر الرجال ما يحبوش الحكايه هذه والتلبيز ويطلع ابيض ويلمع صحيح فهمتني والتيب يعني شايحه جافه زيات دهنيه والا سنسيبل هذوك مش مع اللي ديما عندهم مشاكل في جلودهم وثم لي تيوب دو بو اللي عفانا وعافاكم الله معرضين ياسر للاورام وكل شيء فهمتني عندهم دي زيكرون اللي هم فريمون قويين شويه اي قويين شويه فهمتني معناها ولات قام كبيره برشا تبارك الله ولي مارك برشا ومي تاخذ حاجه ديما تاخذ حاجه اللي تقرب تواتيك تمشي معاك وبرشا ثم يمشي معاه اني كرون يبدل الكرون اخر يمشي معاه معناها اما دي بريفيرونس قبل ما تختار الكرون تختاروا الكرون اللي يمشي معاك مش تمشي هكا برا اعطيني كرون اس بي اف 50 والسلام لا ما يجيش تو انا بوغراس تصور انا بوغراس نحط كرون كريم عباره انا ما حطيتوش تعرف 5 مينوت ويولي عباره على نقولوا احنا عرق او بلوس يولي لي ابيض ويولي منظر معناها ما نحكي لك ثاني بالعكس كبوغراس انا ماذا بيا حاجه ما تظهرش خاطرني اول حاجه راجل ما نحبوش برشا المكياج هذيا فهمتني وثاني حاجه باش تشيح في وجهي ماهيش باش تزيد تلبسهولي انا ديجا فادت المكياجات اللي عندي نحب حاجه تشيح لي وجهي ما تظهرش كل كسيفه وكل شيء ديرني بالحق والله قبل ما كنتش نحب نحط هذه حاجه كرون توا في الصيف بون كي نبداش مزروب ولا حاجه ونلقى الفرصه نحط كرون ونخرج بالوقايه خير سورتو انت ديرماتو نقولوا انت المرايه نتاع الكابيني نتاعك معناها صحيح لازم باش تجي تعطي نصائح وانت ما تعملهمش نجرب المكسر تمشي لومولوج نقولوا ما تكيفش وتلقاه بالسيجاره يتكيف صحيح صحيح برشا هيك العكس ديما عندنا تلقى شعره طايح هو يحكي لك على زيد نشوف شنو اللي طايحه تعرف سورتو وزيد البوغراس توا احنا الشمس مش باهيه لنا احنا معناها البوغراس احنا زيد غلظ لنا في الجلده نتاعنا كيما حكينا في فرص سابقه وقتها كنذكروا حكينا كيفاش تغلاظ الجلده وتحسرك الجراس في وسط ليبور وتولي تعمل لنا الحبوب وكل شيء فهمت دونك انا من المستحسن نحب نخرج كان بروتيكسيون سينو رانا نهيرين ثلاثه كي الجلده نتاعي تحسها غلاظه تولي تعمل لي الحبوب دونك مجبرين يعني سينون لي بول دو غريس زيدا سينون لا لي بول دو غريس حاجه اخرى لا اسمعني باش نفرقوا راهو البول دو غريس مش الحب اللي محصور تحت الجلده الابيض هذوكم راهم دي ميكرو كيست هذوكم هكيه فورمه من حب الشباب ميزات ما تطورتش للالتهاب ما صارش فيها انفلاماسيون فهمتي تحسها كاني محصوره تحت الجلد لي بول دو غريس وهي تسميه غلطه شويه راهي ماهوش بول حاجه كبيره كيس دي غران
جرام معناها كيف فتفات فهمت دي جرام اللي يجيو تحت العين شويه وعلى الخدود هذوك ما يكون حاجه اخرى كي جراس محصوره في دي كيست صغار يتنحاو خاطر البول دي جراس تجي اكثر شيء على احنا نقولوا الليبوم ثم ناس حتى عائليه عندهم الحكايه تلقى عندها كيلا شحم كعابر ساعات تحت الجلده تحت الجلده هذاكم بول خاطر بول راهي بول فهمت بول مش كيس صغيره ولا حاجه فوالا دونك نحاول هذا باللازير لي بول دو غريس لي بول لي بوم لا شيرجيكالمون معناها نحن يظهر لي من الجولد اللي كنت تحكي عليه الهايلايت تاع فيزا نقزنا ليكرون لا ولا كله يتبع بعضه خاطر توا المواد اللي تحكي عنهم كل شيء باهي نقولوا تو هي تعمل مكياج هذا كله اي مو لازم تو البيرسون باش تعمل مكياج مثلا ولا كل شيء تختار ان ايكرون يكون ان بون باز دو مكياج كلها مربوط ببعض عندنا البرايمر نحن كل البو والبرايمر تصور فايزه تجيها معناها كليون حتى على وجهها كريم هي بو غراس وزيد كريم وهي باش تكمل تعملها ميك اب سيعت عسيده ايتاجيت عسيده بالمغرب ايتاج الاولى الثانيه والثالثه ثم توا البرايمر حتى بالفيتامين سي اي البرايمر وانت حسب التيب دي بو يعجبني لي مو كلي نتاع فيزا برايمر وديزني كلها لازم تجيب معها لازم تجيب معها تراديكتور باش تجيب ديكسيونير هي تبدا تحكي واحنا نلوج لا واليوم نزلت لنا من الانجليزي للعربي الدراجي كل مره عندها حاجه غلبتني المره هذه اي صحيح ايوه بكري تحكي وجسر على خاطر ببي على طول الخشم فهمت شو جسر هذاك هو خاطر كان باش تقولها على الخشم باش تفهم معناتها نحن خاطر في الليكوتي نتاع الخشم باش نعملوا الكونتورينغ باش نقص معناتها باش نقصوا فيه باش يلزم معناتها الجسر فوالا ما يخافش تقول له مقنطره نعطي كلمه فايزه كملي يلا كملنا الهايلايت وبالنسبه للسمراء الجولد اللي عاطي على الكويفر بالنسبه لي للسمراء سمراء معناتها تعطى هذوما لي طون نتاع البول معناتها لي طون نتاع الهايلايت دونك قلنا البيضه يمشي معاها الغاز لا البيضه البيج او البيضه المتوسطه غاز البيج على الغاز الماء الوردي كل وردي فاتح نقولوا بيج غوزي هو يسمى البيضه المتوسطه هي تقصد حسب ما فهمت تروزيام فوتوتيب كاتريام اللي موجود برشا في تونس موجود اي موجود عندك يعني الموجود هو في البحر الابيض المتوسط هي ثم المتوسطه العاتيه على العاتيه معناتها العاتية على المارون العاتية على السمورية هذاك الموجود في البحر الأبيض المتوسط وفي الخليج والكل معناها الكاتريام وعندنا شوية تروزيام وعندنا السنكيام ومعناتها والسمرة موجودين السمرة بون نكملوا هذوما معناتها لي طون نتاع الهايلايت بعد ما نكملوا الهايلايت معناتها ناخذوا الفيكس بلوس هي الفيكساتور فيكس بلوس هي فيكس بلوس هذه من ماركه معروفه فهمت فيكس بلوس معناتها بعد تحطها بعد الهايلايت تحطها فيكساتور المكياج حاجه تفيكسي بها وبالنسبه للي كيف كيما البو سيش كيما البو غراس هذه فيكساتور الكل كيف واللي ما عندهاش فيكسي معناتها فيكسي بلوس نجم تاخذ مي ورد بعد ما تكمل المكياج الكل تعمل هكا من بعيد ترش عليه فيكساتور مكياج المي ورد المي ورد هو ووتر بروف المكياج هو ووتر بروف ما ياثرش فيه الليكيد اللي باش لا مي ورد هو ديجا نخدموه معناتها عباره على فيكساتور هو يفكسي ما يسيلش لا ما يسيلش كنت بعد الخدمه هذه كل واحد يعمل هو سوي جلاس يهبط كل شيء لوطه ميرسي شكرا فيكسي بلوس معناتها اللي ما عندهمش يحطوا في سبراي ماء الورد ويرشوا به ويخليوه لين يشيح يقعد المكياج ماء ورد ديري ولا قطر قطر الورد باش المكياج يتفكس على قاعده ماء الورد حتى راهو ماء الورد نجموا نخدموا به برايمر راهو نتاع مكياج نمسحوا به الوجه باهي برشا البشره حتى ماء الورد باهي البشره هذايا بالنسبه لليوم للمكياج والهايلايت
لا فريمون اليوم فايزه افادتنا برشا لا بالمكياج. والله عملت ايفور كبير. انا راه فيها انا ورقه وستيل وعربيه ما نحكي فوالا مريقله فايزه اليوم. يلا فايزه يظهر لي خديت قرار اني باش نبدا بيك ديما الاولى، كل ما نبدا بيك الاولى يظهر لي تركح لنا امورنا، تعطينا برشا اضافه وافاده. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. يلا احنا يظهر لي بعد ما خذينا معلومات من عند فايزه وخذينا برشا نصائح وديزاستيوس من عند فايزه وعلمتنا كيفاش نعملوا الهايلايت وكيفاش نخدموا المكياج في الوجه، التوندونس هذه اللي طالعه في 2018 جاي وقت ان نعملوا ترتيحه بغنيه